السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه الحلقة الثانية من الدورة التعليمية الخاصة ببرمجة المايكرو كنترولر عن طريق برنامج فلوكود نسخة 5. في الحلقة الماضية تعرفنا على واجهة البرنامج، تعرفنا على كيفاش نقدروا نديروا التعديل على البانو ديال السيميلاسيون، تعرفنا على لي فونكسيون اللي غادي نخدموا بهم بكثرة خلال هذه الدورة التعليمية اللي هما الفونكسيون اونتري سورتي كالكول ديسيزيون و بوان جونكسيون اي روتور و بوان جونكسيون. تعرفنا كيفاش نقدروا نديروا البروغراماسيون ديال هاد لونتري و السورتي، و كيفاش نقدروا نديروا اون اكسيون غراس ا اون ديسيزيون اللي كتاخذ لنا ليطا ديال اون اونتري. وهادشي كامل درناه في واحد دو بروغرام، الاول سامبل ا ليماج لا ليماج وليتان ديال اون ليد غراس ان بوطون بوسوار، والثاني اللي هو تيلي ريبتور. في الحلقه الثانيه غادي نتعرفوا على لا فونكسيون بوز او لا ديلي، وغادي نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا اون انكريمونطاسيون او لا ديكريمونطاسيون ديال اون فالور غراس او بوطون بوسوار اي غراس او ديلي، وكيفاش نقدروا نديروا لا ريميز زيرو ديال ديك لي فالور، وكيفاش نخرجوا اون سورتي في ان ماسك في بور، يعني هاد الماسك هذا اللي مكون من بزاف لي بيت في لو ميم بور، وكيفاش نقدروا نقراو القيمه ديال ان بوتونسيومتر ونديروها في اون فاريابل ونخدموا بها في ان ديلي اولا نخدموا بها في وسط البروغرام. وهادشي كامل غادي نديروه في دو بروغرام باش نتعرفوا على هاد لي فونكسيون كثر. البروغرام الاول ان جو دو ليمير كونترولي بار ان بوتونسيومتر، والبروغرام الثاني اللي هو انكريمونطاسيون و ديكريمونطاسيون غراس ا بوطون بوسوار و غراس ا ان ديلي. تابعونا في هذه الحلقه ان شاء الله باش نتعرفوا على هادشي كامل. بسم الله. كما كتشوفوا معنا الانترفاس ديال البروغرام هي هذه. باش نحلوا ان بروغرام جديد كنديروا كنترول ان، كيعطينا نختاروا لا بيس اللي غنخدموا بها. حنا في البروغرام الاول قلنا غادي نديروا ان جو دو ليمير كونترولي بار ان بوتونسيومتر. ان بوتونسيومتر اللي هو ان كومبوزون انالوجيك او نونطري انالوجيك، غنحتاجوا فيها ان ميكرو كنترولور اللي عنده اون نونطري انالوجيك. انا اختاريت هنا 16 اف 873 ا. الى لاحظنا هنا غادي نلقاو لي زونطري انالوجيك ا ان 0 ا ان 1 هما اللي كيكونوا لونطري انالوجيك في الميكرو كنترولور، كيكونوا معرفين ب ا ان. كما درنا في الحلقه السابقه نقدروا نعدلوا على البانو سيميلاسيون، وهادشي كيبقى اختياري على حسب كل واحد كيفاش باغي يشوف البانو سيميلاسيون ديالو. هاد لا بيس نقدروا نحيدوها ماشي مشكل. اول حاجه كنبداو بها كنخرجوا لي زونطري و لي سورتي ديالنا. لونطري اللي عندنا في هاد الحاله هي بوتونسيومتر، كنكليكيو على اونطري هنا ونختاروا ا دي سي اللي هو البوتونسيومتر، وفي السورتي غادي نختاروا اون سيري دو ليد اري. غادي نخليهم 8 لي ليد، ولكن غنديروا لهم الكونيكسيون. تقدروا ديروا لهم بروبريتي اكستيريور وتختاروا اللون اللي بغيتو وتختاروا العدد ديال لي ليد اللي بغيتو اللي غتديروا في لو جو دو ليمير اللي درتو نتوما في البروغرام. ثاني حاجه غادي نديروا لا كونيكسيون ديال هاد لا سيري دو ليد. انا غنديرهم في البور بي حيت سبق لي درت لو شيما في ايزيس. خصني نريسبكتي لي ميم كونيكسيون اللي كاينين في الشيما في ايزيس باش ما يكونش عندي مشكل في لا سيميلاسيون. ثاني حاجه نديروا لا كونيكسيون ديال هاد بوتونسيومتر. هنا بار ديفو كاين في لونطري انالوجيك ا ان 0 غادي نخليها هي حيت هي لا ميم اللي درتها في الشيما في ايزيس. ثاني حاجه غادي نديروا لي فاريابل اللي غادي نخدموا بهم. هنا في هذه الحاله غادي نحتاجوا اون سول فاريابل اللي هي غادي تكون ديلي او لا طومبوريزاسيون اللي ما بين شاك ايطا ديال لي لين. اجوتي نوفو، غادي نديروا ان نومبر اونتي اللي ما بين 32763 اولا ناقص 32762 وزائد 32767. حنا ما نخدموش بهذا الرقم كامل، ولكن الرقم اللي عندنا ما بين 0 و 1024 اللي غناخذوا القيمه ديالو من البوتونسيومتر. نقدروا نسميو هاد لا فالور بالسميه اللي بغينا، نسميو مثلا ديلي اولا مثلا بوز. فالور انيسيال ماشي مشكل، غتاخذ لا فالور اوتوماتيكمون من بوتونسيومتر. اوكي. ثاني حاجه غادي نبداو في البروغرام، غادي نخرجوا اون بوكل وغادي نخرجوا واحد الكومبوزون اللي هو جديد او لا فونكسيون اللي هي جديده اللي هي روتين كومبوزون. هاد لا روتين كومبوزون كتسمح لنا اننا نديروا لا ليكتور ديال بوتونسيومتر، وهاد لا فالور اللي غادي يعطينا غادي نديروها في اون فاريابل. غادي تاخذها هاد لا فاريابل هادي اللي درنا هنا، يعني نقدروا نجليسيو هاد الكومبوزون كليكيو عليه نجليسيو وسط البروغرام، غنكليكيو دو فوا
وغادي نمشيو ل ADC اللي هو بوتونسيومتر، وغادي نديرو ليغ كوم اونتي، يعني اللي هو لو ميم تيب ديال لا فاريابل اللي درنا قبيله في الاكسبلوراتور دو بروجي. وغادي نديرو هنا لا فالور في لا فاريابل ديالنا اللي هي بوز، يعني لا فالور اللي غادي يقراها اللي غادي تقرا هاد لا روتين كومبوزون من البوتونسيومتر غادي دير لنا في هاد لا فاريابل اللي هي بوز. اوتوماتيكمون لا فاريابل بوز غادي تاخذ لا فالور ديال البوتونسيومتر. ثاني حاجه غادي نبداو في لاكتيفاسيون لا ديزاكتيفاسيون ديال لي سورتي باش نحصلوا على داك لو جو د ليمير اللي بغينا حنا. يعني تقدروا ديروا اي جو د ليمير بغيتو نتوما وتتحكموا في الديلي ما بين البوتونسيومتر. تقدروا مثلا ديروا لاكتيفاسيون ديال هاد لا ليد، من بعد تنتقل هاد لا ليد وتطفى لا ليد اللي قبل، وتبقاو غاديين بهاد لا سيري حتى لهنا، وترجع ثاني بلو ميم تيب اولا لو ميم بروغرام حتى لا ليد الاولى، ويبقى على انفيني، ولو ديلي يكون محدد بهاد البوتونسيومتر هذا. نتوكلوا على الله نخرجوا في لي سورتي. اول حاجه درنا حنا اور بي هو اللي خدينا فيه لي ليد، غادي نديرو بيت اونيك حيت حنا غادي نتحكموا في شاك ليد بوحدها، وغادي نعطيوها لا فالور 1، يعني لا ليد الاولى اللي في بيت 0 غادي تاخذ لا فالور 1، يعني غادي تكون اكتيف. ابري ان ديلي فونكسيون ديلي هي هادي، كليكي غليسي كوم دابيتود، كليكيو عليها دو فوا باش نديرو لو ديلي اللي بغينا. هنا في بلاصه هاد لا فالور غادي نديرو اون فاريابل اللي درنا قبل سميناها بوز، واللي غادي ناخذوها من البوتونسيومتر، وغادي نخليوها بالميلي سكوند، يعني من 0 حتى ل 1024 ميلي سكوند. وغادي نكملو بحال هكا. ابري ان ديلي غادي تكون اون سورتي اولا دو سورتي. الاولى غادي تكون فيها لا ديزاكتيفاسيون ديال البيت اللي كان قبل، يعني البيت 0 غادي ياخذ لا فالور 0، والبيت اللي من بعد غادي ياخذ لا فالور 1. مثلا البيت 1 غادي ياخذ لا فالور 1، وغادي نبقاو غاديين هكا حتى نوصلوا البيت 7 ونبداو في العكس، يعني غادي نديزاكتيفيو البيت 7 وناكتيفيو البيت اللي كان قبل. بيت 6 ديزاكتيفيو البيت 6 وناكتيفيو البيت 5، هكذا دواليك حتى نرجعو ثاني للبيت 0 ونخليو البروغرام يتعاود على انفيني. نقدروا نديرو كوبي لهاد ثلاثه لي كومبوزون هنا باش تسهل لنا العمليه، مابقاوش نعاودو في نفس الخدمه. كوبي ونجيو لتحت تيبان لينا هاد الفليش في هاد البوزيسيون هادي، ونكليكيو كولي، اولا من الاحسن نديرو كونترول في كما قلنا. ديزاكتيفيو البيت اللي كان قبل نعطيوه 0، بيت اونيك 1 ياخذ لا فالور 0، البيت اونيك 2 ياخذ لا فالور 1، وغادي نبقاو غاديين بحال هكا كما قلنا حتى نوصلوا البيت 7 ونتموا راجعين ثاني حتى البيت 0. غادي نرجعوا من بعد ما نكمل البروغرام باش نديروا لا سيميلاسيون ديالنا ونشوفوا العمليه واش ناجحه او لا. كما كتشوفوا راني كملت دابا البروغرام، درت لاكتيفاسيون ديال اون ليد ابري ان ديلي، ديزاكتيفاسيون ديال لا ليد اللي كانت قبل حتى البيت 7 اي حتى لا ليد نيميرو 8، وغادي تتم غاديه بالعكس، غادي تاكتيفي لا ليد اللي كان قبل وديزاكتيفي لا ليد اللي كانت اكتيف. غادي نديرو بلاي ونشوفوا لا سيميلاسيون ديالنا. كما كتشوفوا الجو د ليمير مارش، ولكن واحد لا فيتاس كبيره، اي لو ديلي صغير بزاف اللي ما بين شونجمون و شونجمون ديال ليطا د ليد. الا طلعنا هذا البوتونسيومتر كتشوفوا معنا دابا ولات الرؤيه واضحه، ولا ليد كتمشي كديزاكتيفا بشويه، يعني كاين ان ديلي اللي هو كبير يقدر يكون مثلا 500 ملي سكوند اولا 300 ملي سكوند. الا كبرنا الماكسيموم غادي يكون 1 سكوند، يعني تقريبا 1024 ملي سكوند، 1 سكوند و 24 ملي سكوند. كما لاحظتوا كيتعطل شويه باش كيدير لا ميزاجور ديال لا فالور جديده. هذا هو لو جو د ليمير ديالنا اللي درناه اترافير هاد لا روتين كومبوزون اللي قرينا بها لا فالور ديال البوتونسيومتر، درناها في اون فاريابل. هاد لا فاريابل هادي خدمنا بها في ان ديلي بلاص لي دو لي ما ياخذ اون فالور اكزاكت اللي غتبقى فيكس، درنا فيها اون فالور فاريابل اللي كتكون فاريابل على حساب هاد لا فالور ديال البوتونسيومتر، ودرنا لا فارياسيون ديال لي زونطري سورتي اولا لاكتيفاسيون ديال لي زونطري سورتي على حساب لو جو د ليمير اللي بغينا حنا. ثاني حاجه غادي نقوموا بها هي لا كومبيلاسيون ديال هاد البروغرام هذا.
غادي نكليكيو هنا على كومبيلي اون هيكزاديسيمال. وقبل من هادشي خصنا نكونو سجلنا البروغرام في ان دوسي باش ملي يدير لا كومبيلاسيون يخرج كاع لي فيشي البروغرام اون سي، البروغرام اون اسامبلور et اون هكزاديسيمال اون هكزاديسيمال يخرجهم في لي ميم دوسي. حنا غادي نحتاجو فقط لو فيشي اون هكزاديسيمال. نديرو لا كومبيلاسيون ونتسناو حتى يكمل لا كومبيلاسيون ديالو ونمشيو لإيزيس باش نشوفو لا سيميلاسيون. الشيما انا سبق لي درتها كما قلنا نخرجو 8 ليد من البورت بي من البيت 0 حتى البيت 7. بوتونسيومتر درناه في لونطري انالوجيك ا ان 0. اللوجيسيال فلو كود كمل لا كومبيلاسيون ديال البروغرام اللي درنا. غادي نمشيو ايزيس كليكيو دو فوا على الميكرو كونترولور ونمشيو للدوسي ديال البروغرام كليكيو دو فوا. وما تنساوش ديروا لا ميم فريكونس اللي كاينه هنا كما ذكرنا سابقا بيلد اوبسيون بروجيكت كوبيو هاد لا فريكونس هادي كما هي ونعقلو على لونيتي ديال لا فريكونس واش بالميغا هرتز اولا بالهرتز ونديرو لها كولي هنا ونكليكيو اوكي ونديرو لا سيميلاسيون. يعني لو جو دو ليمير مارش ولكن كاين واحد لو ديلي اللي هو كبير، يعني كاينه 1 سكوند ما بين شونجمون و شونجمون ديال ليطا د ليد. نحاولو نقصو هاد لو ديلي هذا غراس او بوتونسيومتر. كما كتشوفوا لو جو دو ليمير ولا شويه سريع. هذا بالنسبه للبروغرام الاول. بالنسبه للبروغرام الثاني غادي نديرو بروغرام ديال اون انكريمونطاسيون و ديكريمونطاسيون غراس ا دو بوطون بوسور. البوطون بوسور غادي يدير لنا لانكريمونطاسيون ديال ان شيفر في اون فالور، والاخر غادي يدير لنا ديكريمونطاسيون ديال لو ميم شيفر في لا ميم فالور اولا في لا ميم فاريابل باردون. هاد لي كاتليت غادي يديروا لنا لا ريبريزونطاسيون ديال ديك لا فالور اون بينير. كما كتشوفوا لي كاتليت خرجنا من البورت بي من البيت 0 حتى البيت 3، لي دو بوطون بوسوار من بيت 0 حتى البيت 1، اي بيت 0 في بوطون بوسوار الاول، بيت 1 بوطون بوسوار الثاني في البور ا. نمشيو في لو كود ونبداو البروغرام ديالنا. كنترول ان بروغرام جديد. بالنسبه للبروغرام اللي غادي نديرو جديد ما نحتاجوش فيه اون اونطري انالوجيك، نديرو على ميكرو كنترول عادي دي سورتي و دي زونطري قلال. كما قلنا نبداو بلي سورتي و لي زونطري ديالنا نحطوهم في البانو سيميلاسيون. سويتش غادي نحتاجو دو سويتش اللي غادي يمثلونا البوطون بوسوار، و اون سيري دو ليد اللي غادي نديرو ليها لا بيرسوناليزاسيون. غادي نرجعوها فقط 4. لا كولور اوبسيونيل، وغادي نديرو ايضا لا بيرسوناليزاسيون ديال هاد لي سويتش هادو نحولوهم لبوطون بوسوار. تيب بوطون بوسوار، فونكسيونمون مومونطاني. Même chose pour l'autre bouton poussoir momentané. Ok. نبداو بلا كونيكسيون. كما قلنا لا سيري دو لي درنا لا كونيكسيون في البورت بي من البيت 0 حتى البيت 3. بالنسبه لي بوطون بوسوار بوطون ديال لانكريمونطاسيون غادي نديرو في البور ا بيت 0، ديكريمونطاسيون غادي نديرو في البور ا بيت 1. ونبداو في البروغرام ديالنا. اول حاجه كنبداو بها ديما هي البوكل. ثاني حاجه غادي نديرو لي زونطري، اون اونطري اون ديسيزيون و لا فونكسيون كالكول. يعني ملي غادي نديرو هاد كليكيو على البوطون بوسوار لا ديسيزيون غادي دير لنا هاد لاكسيون هادي اللي هي انكريمونطاسيون بار 1 في اون فالور اللي غادي نديروها في اون فاريابل. اول حاجه غادي نديرو لا فاريابل ديالنا، غادي نسميوها مثلا فالور انيسيال غادي تكون 0، و لا فالور حنا غادي نخدمو بها من 0 حتى ل 10، يعني غادي ناخدو فقط ان اوكتيت اللي هو من 0 حتى ل 255. ونبداو بلا بروغراماسيون ديال لونطري ديالنا. هنا خصنا نديرو ضروري اون فاريابل في البوطون بوسوار غادي نسميوها مثلا بي بي 1 حيت عندنا دو بوطون بوسوار بي بي 1 و بي بي 2.
دو تيب بول اي بوليان، يعني عندها دو زيتا اما زيرو اما واحد. فالور انيسيال غادي تاخد ليطا ديال البوطون بوسوار ماشي مشكل. كليكيو هنا ونديرو في لا فاريابل اللي درنا ديال البوطون بوسوار. البوطون بوسوار الاول درناه في بيت اونيك زيرو في بور ا. سي بوطون بوسوار اي بي بي 1 لا فاريابل اللي درنا. ها لاكسيون اللي غادي تكون اللي هي لانكريمونطاسيون في لا فاريابل فالور ايكال فالور بلس 1. هذا بالنسبه للبوطون بوسوار الاول. بالنسبه للبوطون بوسوار الثاني غادي نديرو كوبي لهاد لي فونكسيون اللي درنا هنا، كوبي كولي كونترول في. غادي نمشيو غادي نكريو اون اوتر فاريابل ديال البوطون بوسوار الثاني اللي هي بي بي 2 ميم تيب بي بي 2 بيت اونيك 1 في البور ا. سي بي بي 2 غادي تكون اون ديكريمونطاسيون، يعني غادي نقصو 1 من لا فالور اللي درنا. واول حاجه غادي نقومو بها هي لينيسياليزاسيون ديال هاد لا فالور هادي. شنو هي القيمه اللي كاينه عند هاد لا فالور؟ باش نقومو بهاد العمليه قبل البوكل غادي نديرو لا فونكسيون كالكول وغادي نكتبو هنا فالور ايكال 0. هاد العمليه كنقومو بها في حاله الا ما درناش لينيسياليزاسيون ديال لا فاريابل في هاد ليكسبلوراتور دو بروجي، يعني في مومون ديال الكرياسيون ديال الفاريابل ما درناش لينيسياليزاسيون. حنا درنا لينيسياليزاسيون يعني عطينا 0 في لو ديبي، نقدروا نستغناو على هاد العمليه هادي. سالينا دابا لانكريمونطاسيون و ديكريمونطاسيون، يعني هاد لا فالور خصنا نخرجوها في اون سورتي. كنجليسيو اون سورتي هنا، درناها في بور بي، يعني اللي درناه في بور بي، وفي بلاصه لا فالور غادي نديرو اون فاريابل اللي هي فالور. ولكن في بلاصه ما غنديروه في بيت اونيك، حنا عندنا هنا 4 ليد غادي نخرجو فيهم اون فالور اون بينير، يعني غادي ناخدو ان ماسك وغادي ناخدو 4 بيت من البيت 0 حتى البيت 3، يعني لي ميم بيت اللي درناهم هنا في لي لين. اوكي البروغرام عندنا كمل. كاين واحد قضيه مازال ما درناهاش غادي نتعرفوا عليها الان في لا سيميلاسيون. كما كتشوفوا معنا ملي غادي نكليكي على البوطون بوسوار لانكريمونطاسيون كاينه، ولكن بواحد لا فيتاس اللي هي كبيره، يعني ما كاينش فريناج ديال لانكريمونطاسيون. ميم شوز بور الديكريمونطاسيون. باش نقوموا بالفريناج ديال البوطون بوسوار غادي نقوموا بنفس العمليه اللي قمنا بها في الحلقه السابقه. غادي نديرو اون بتيت بوكل هنا من بعد لانكريمونطاسيون غراس ا هاد لي بوين جونكسيون والروتور بوين جونكسيون. كيفاش غادي نديرو ليها؟ غادي نخرجو اون ديسيزيون هنا وغادي نديرو فيها بوطون بوسوار سي بي بي 1 وغادي نكوبيو لا ميم اونطري وغادي نديرو واحد لا بوين جونكسيون هنا والروتور بوين جونكسيون سي وي، يعني سي بوطون بوسوار 1 مازال اكتيف يرجع لهاد لا بوين جونكسيون وما يخرج من هاد الميني بوكل حتى نرولاشيو البوطون بوسوار ديالنا عادي يكمل البروغرام ديالو عادي. ميم شوز بور لو دوزيام بوطون بوسوار، خرجوا اون ديسيزيون نديرو فيها سي بي بي 2 كوبيو ميم اونطري ونديرو ان اوتر بوين جونكسيون او اون اوتر بوين جونكسيون الروتور بوين جونكسيون. كما كتشوفوا من البوين جونكسيون تبدل السميه ديالو اللي ولات بي هنا، يعني ما خصوش يكونوا لو ميم بوين اولا غادي يكون هناك تداخل في الروتور على البوين جونكسيون. مثلا الا درنا ا هنا ما يعرفوش يمشي لهاد البوين ا ولا البوين الاخر، اللهم يكون كل بوين جونكسيون عندها السميه ديالها وحده. شوفوا الان هاد لا موديفيكاسيون اللي درنا اون كليكو، يعني ما لانكريمونطاسيون ما دارش حتى ترولاشي البوطون بوسوار. ميم شوز بور ديكريمونطاسيون. كما كتشوفوا فاش درنا ديكريمونطاسيون كان 0 رجع لنا الاكبر عدد اللي هو غيكون مثلا على حساب هاد لي 4 بيت غادي يكون مثلا 14. حنا غادي نديرو الفريناج ديال هاد ديكريمونطاسيون في لو نومبر 9، يعني سوبيريور ا 9 يرجع ل 0 اوتوماتيكمون. كيفاش غنقوموا بهاد العمليه ديال لا روميزا 0؟ غادي نديرو لا فونكسيون كالكول هنا وغادي نديرو اون ديسيزيون
si valeur est supérieure à 9 ندخلو في هاد لا فالور هاد لا فونكسيون كالكول هنا فوي وغادي نديرو فالور غادي تولي ايكال ا 0. سي لا فالور سوبيريور ا 9 غدير لا رميزه 0 ديال الفالور غادي تولي تساوي 0. نشوفو العمليه واش ناجحه ولا لا. 2 3 4 5 6 7 8 9 دارت لا رميزه 0. يعني ميم شوز بور لا ديكريمونطاسيون. قبل ملي كان 0 قبل ما دار لا رميزه 0 كيرجع لا فالور اللي هي ماكسيمال، الان كيبقى مفراني في الزيرو. هذا بالنسبه للبروغرام ديال لانكريمونطاسيون و ديكريمونطاسيون بار بوطون بوسوار. باش نخدموا بهذا البروغرام هذا خصنا نسجلوه اول حاجه اونجستريسو. نديرو لي لا كومبيلاسيون ديالو ونتسناو حتى يدير لا كومبيلاسيون ديالو ونمشيو لايزيس باش ندخلو البروغرام في الميكرو كونترولر ونديرو لا سيميلاسيون حتى في ايزيس. كما كتشوفوا في لو كود كمل لا كومبيلاسيون ديال البروغرام اللي درنا. غادي نمشيو لايزيس ونكليكيو دو فوا على الميكرو كونترولر، نمشيو للبروغرام اللي درنا سميناه INCR اي انكريمونطاسيون. كما درنا قبل كوبيو لا ميم فريكونس من هنا بيلد اوبشن بروجيكت نكليكيو هنا باش نكوبيو هاد لا فريكونس هادي ونديرو ليها كولي في ايزيس. كليكيو اوكي ونشوفو يعني البروغرام ديالنا خدام كما درنا ليه لا سيميلاسيون في لوكو. الان غادي ندوزو لو دوزيام بروغرام او لا دوزيام بارتي في لو ميم بروغرام اللي هي لانكريمونطاسيون بار ديلي. اي لانكريمونطاسيون غتمشي اوتوماتيك فقط غادي تكون بان ديلي اللي غادي نديرو في اون بوز لا فونكسيون اللي شفنا قبل. غادي نستغناو على هاد لي ديسيزيون وهاد لي بوطون بوسوار اللي درنا سيبريمي سيبريمي. غادي نخليو هاد لا سورسي هنا هي اللي غنعطيو فيها لي فالور وغادي نخليو هاد لا ديسيزيون اللي كديرنا لا رميزه 0 ديال لا فالور من سوبيريور ا 9. غادي نحتاجو فقط لا فونكسيون كالكول وغادي نديرو فيها فالور ايكال فالور بلس 1 فونكسيون بوز غادي نديرو فيها 1 سكوند يعني شاك سكوند درنا اون انكريمونطاسيون حتى توصل سوبيريور ا 9 ودار لا رميزه 0 وتبدا ا 0 ثاني. ما تنساوش تبدلوا لينيتي هنا باش ما يكون حتى مشكل وباش ما يكونش ديك لانكريمونطاسيون سريعه وما تبانش. ديروا 1 سكوند نشوفوا كما كتشوفوا لانكريمونطاسيون كدار اوتوماتيكمون ابري شاك سكوند. الا درنا لا كومبيلاسيون ديال هاد البروغرام هذا يعني غيدير بحال غيدير ميزاجور لو ميم بروغرام اللي سجلنا في هذاك الدوسي. الا ما درتوش لونجسترومون البروغرام جديد اولا الموديفيكاسيون جديده غيدير لا ميزاجور لو ميم بروغرام. يعني من الاحسن لك نتوما غنسجلوا لي موديفيكاسيون بزوج كل واحد سجلوه في دوسي بوحدو باش ما يكون حتى مشكل وتحافظوا على لي بروغرام بجوج. لا كومبيلاسيون اي تيرمينا افيك سكسي. نمشيو دابا لايزيس نديرو ستوب البروغرام القديم ونديرو بلاي بروغرام جديد. يعني البروغرام تخاد اوتوماتيكمون كما كتشوفوا لاكريمونطاسيون اوتوماتيك ابري شاك سكوند. كان هذا كل شيء بالنسبه للحلقه ديال اليوم. تعرفنا على لا فونكسيون بوز، تعرفنا كيفاش نقدروا نقراو لا فالور ديال ان بوتونسيومتر غراس على فونكسيون روتين كومبوزون، ودرنا لانكريمونطاسيون و ديكريمونطاسيون ديال اون فالور غراس ا دي بوطون بوسوار اي غراس ا ان ديلي. هادشي كامل درناه في دو بروغرام هما جو دو لوميير و انكريمونطاسيون و ديكريمونطاسيون بار بوطون بوسوار اي بار ليد. نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه. ما تنساوش ديروا ابوني لا شين ديالنا في يوتيوب و جيم لاباج ديالنا في فيسبوك. شكرا والى اللقاء.